شنو تعرفون عن اللغة الكردية؟ اليوم راح نحكي لكم عن تنوع لهجات اللغة الكردية وأصولها. اللغة الكردية يرجع أصولها لعائلة اللغات الهندو-أوروبية، وتأثرت بلغات هواية منها الفارسية والتركية وحتى الأجنبية. اللهجات تتعدد بحسب المكان والزمان والقبيلة، ومن أشهرها السورانية، الفيلية، كرمانجية والزازائية. وحتى داخل هاي اللهجات أكو تنوع يختلف بحسب بيئة الجماعة وثقافتها. رغم كل هذا التعدد تبقى اللغة الكردية محافظة على أصالتها وهويتها الخاصة. وانتم شنو رأيكم؟ شاركونا بالتعليقات.